هي كوميديا شعبية استعراضية غنائية من تأليف المؤلف الكبير الأستاذ محمد عبد الله، ومن إخراجي ومن إنتاج الفرقة القومية لموسيقى الآلات الشعبية بقيادة الدكتور أسامة زغلول، ومن إنتاج قطاع الفنون الشعبية والاستعراضية بقيادة المخرج الكبير الفنان الدكتور عبده. والله أنا أول ما قريت الورق أنا عجبني المورال بتاع الموضوع، عجبني الفكرة عن الموضوع اللي هي إحنا ليه دلوقتي معظم الناس مش طايقة بعضيها. طب إحنا عايزين يبقى في حب بين الناس، عايزين يبقى في ضمير. طيب فلو تخيلنا ان في كائنات جت من عالم اخر علشان تغير، تدي حد مننا رساله ان يبتدي يغير من الناس دي، ان الناس كلها تحب بعضيها ويبقى في بينهم ضمير ويبقى في انتماء ويبقى في كل الصفات الجميله يبتدي يزرعوها تاني في الناس، الصفات اللي افتقدناها في اليومين اللي فاتوا دول. وده من خلال فتى وفتاه بيخشوا على بطل العرض من الشباك ومعاهم عصايه سحريه، وبيبتدي يحملوه بالرساله اللي هي كن جميلا ترى الوجود جميلا. بحر الهوى بطولة النجم الفنان عادل أنور والنجمة الفنانة علا رامي. بيشاركهم في البطولة باقة من ألمع النجوم، الفنان المونولوجيست والكوميديان فيصل خورشيد، الكوميديان حسان العربي، الفنان القدير سيف عبد الرحمن، والفنانة نوال سمير، والفنانة سعاد الهواري، الفنان أحمد زايد، والفنانة تقوى فوزي. مجموعة من الشباب الجمال بيمثلوا داخل هذا العرض. تأليف الأغاني الكاتب مجدي الحمزاوي، موسيقى وألحان الموسيقار الجميل إيهاب حمدي، استعراضات كابتن عزت أبو سنة، فريق الإخراج ديكور باشمهندس محمد خبازة، ديكور وملابس. معايا كاست الإخراج مخرج منفذ الفنان طارق حسن، أستاذ إبراهيم أبو النجا، شادي حمد العربي، أحمد سمير زايد، محمد ماهر، وتحت إشراف الفنان القدير عاطف سعيد المشرف الفني للفرقة القومية لموسيقى الآلات الشعبية. وبإذن الله العرض بقى فيه يعني كل يجمع ما بين مفردات قطاع الفنون الشعبية والاستعراضية. هنلاقي فيه تمثيل، هنلاقي فيه غنى، هنلاقي فيه استعراض، هنلاقي فيه كوميديا وفكاهة، هنلاقي فيه فقرات من السيرك، هنلاقي فيه فن شعبي. عرض يجمع ما بين كل فنون القطاع. بشكركم جدا، وبشكر المركز الإعلامي الصحفي الكبير ناصرعبدالحفيظ، وبشكركم.